ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا آمنا
آمنا فاغفر لنا وارحمنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا